السلام عليكم يا البنات، خفلت اتولس. اليوم نديركم tarte au citron، tarte تاع ليمون. وقت نخدم la tarte ن الليم. دروك نبداو بالمقادير ان شاء الله. عندنا 125 غرام تاع الزبدة، عندنا ملعقة تاع سكر glace، نسميو 25 غرام من الزبدة، نانايس تجغط سكر glace، زائد حبه نانايس ثملات، زائد ملعقة تاع la vanille، وعندنا ملح. دروك نخلطو كلشي كيما هكا. نخيط كيكير. خلطو 125 غرام تاع الزبدة، ملعقة كبيرة تاع السكر glace، ملعقة صغيرة تاع la vanille، وشوية ملح. دروك نزيدو كاس تاع la farine، اسنانو نكسر الفارينه ومن بعد نشوفو est-ce que نزيدو ولا ما نزيدوش. نانيس كاس الفارينه زائد نص ملعقة تاع la levure، نانيس نص تجغط la levure. دروك نخلطو كما هكا. دروك لازم نزيدو كاس الزاوج، دروك درت غير بشوية، نزيد كاس الزاوج غير بشوية. نيشان عندنا جوج كيسان فارينه. حتى نحصل على العجينة كما هكا. ها يقع حشمة تبض العجينة لنا هكاك. اروك نجبدوها ونديروها في ال moule انا وياكم. دروك البنات عندنا العجينة تاعنا وعندنا ال moule silicone، اللي ما عندوش ال moule silicone يدير papier تاع الزبدة، وعندنا ال plat تاع تورته، درتها شوية زيت وشوية مايزينا باش ما تلصقنيش. ودروك نبداو كما هكا. بسم الله. لازم تكون moyenne كما la pâte تاع الصابلي. نضربوها كما هكا. OK البنات، بسم الله. نشوفوها كما هكا ونديروها هكا كما هكا هكا. ما شاء الله. دروك نغطو عليها كما هكا. كما هكا لازم ندير كاع هادو الاطراف كما هكا. ياك نخدمو هكا لانو العجينة يخص ندا، كي تخص العجينة نزيدو له كما هكا. OK البنات، ça y est كملت la pâte. دروك نديروها بالفرشيطه كما هكا. ب125 غرام تاع الزبدة وجوج كيسان تاع الفارينه، خرجت لي plat moyen تاع تورته و4 تاع صغار. دروك نديرهم كما هكا يطيبوا مرة واحدة. ها دروك نديرها درجة الحرارة 180 درجة لمدة 30 دقيقة، نشعلوها من فوق ومن تحت. ثورة كفيغ البلان اللي يخدم la tarte. تفغيد يوث moyenne اكد ارني غد 4 ثمشطاح 125 غرام الزبدة وكد سين الكيسان الفارينة. ثورا نخدم 180 درجة لمدة 30 دقيقة، أسنشي سودا سفلى ومن بعد نغير. كي البنات نبداو الكريمة تاع الليمون، نبدو la crème الليمون. غادي ندم الكاس السكر، كاس السكر، نزيدو 4 صفار بيض، نديرو بارد في البارد، دروك نخلطوه كيما هكا. ندمد الكاس السكر اكد 4 الفرص ملايين، كلشي نديروه بارد في البارد. ونزيدو كاس حليب، اللي يبغوا يدير الماء يدير الماء، انا درت كاس حليب كي نخمة الكاس ويفك. دروك نخلطوه كيما هكا ونزيد كاس الليمون، عصير الليمون، انا نايس الكاس العصير الليمون. دروك نخلطوه كيما هكا، زائد 3 ملاعق كبيرة تاع النشا، انا نايس 3 سجويين la maïzena. تجي روعة بالحليب يا البنات، تجي روعة. هذا سشكيتة ولاس. دروك نديروها على النار انا وياكم، درته في النار متوسط. ترى خدمة في rythme moyen، نحركوها هكا كما هكا حتى تولي الكريمة تاعنا متماسكة. لازم نحركو كما هكا، يبقى نحبس. بنات من الغليه الاولى نزيدوها ملعقة كبيرة تاع الزبدة، شوفوها كيفاش ولات يا البنات. دروك نزيدوها ملعقة كبيرة تاع الزبدة، يا ام كبريت خمفس تجغ تنقط الزبدة، نحركو كما هكا. دروك هي البنات صاي نطفو عليها، ثورة نسخسي نخلطوه غير شوية كما هكا. صاي كملناها حتى نحصلوا على الخليط كما هكا. ها دروك البنات عندنا ال pétrin، نديرو 4 بياض بيض اللي درناها في الاول. بسم الله. شوية تاع ملح. دروك نشعلو عليه كما هكا. دروك البنات نزيدو 4 ملاعق كبيرة تاع السكر glace، اسنانو 4 جغيين كيمقانين السكر glace، كل خطره نزيدو له شوية كيما هكا. شوفوا معايا. هي البنات هاولي كيفاش خرجت، لازم تخرجنا كيما هكا متماسكة، هي قطعه طفا كي طف ايمانيس. دروك البنات صاي خرجناها من ال four، طابت من تحت ومن الفوق، ذين تورات بينات سودا سفلى. دروك نديرو له الكريمة اللي درناه، ها كيفاش خرج البنات. دروك البنات ça y est كملت la crème تاع الليمون. دروك نديرو كريمات تاع بياض بيض بالسكر glace. بسم الله. دروك يا البنات ça y est نديرها في ال four. تحمرنا من الفوق. تورا غتخدم ولا غتحمر سفلى، ومن بعد نرجع لكم في الصحن التقديم ان شاء الله. دروك ça y est البنات طابت tarte تاع الليمون، ان شاء الله تعجبكم وتسيوها وتنجحوا فيها. داينه ولا سبوينه على tarte نينا على الليل، ان شاء الله تسيم تنجحوا ديس ان شاء الله يا ربي. ما تنسونيش ال j'aime يا البنات و abonner. انا وياكم. ça y est ان شاء الله تعجبكم وتسيوها. نشوفوها كيفاش هاولي البنات خرجت ما شاء الله. ان شاء الله تسيوها وتنجحوا فيها يا البنات. ان شاء الله تنجحوا في تقبلين غزيزا.